لك شيء، وآسف على القطعة لأني في الديرة والواي فاي مو حلو، فانتظرت إذا وعهدت على نفسي إن إذا اشتغل الواي فاي إني أصور لكم مقطع، واليوم اشتغل الواي فاي وبصور لكم مقطع، وأتمنى تعذروني على القطعة. بدون أي شيء نبدأ بالمقطع الجديد على طول. طبعا أنا ما أدري وش سالفة اللعبة هذه، دقيقة أيام. فزي ما قلت، اللي ما يدري وش سالفة اللعبة هذه تصير أنت عندك حديقة أو مدير حديقة حيوانات، تجيب حيوانات جديدة من مدري ستيشن ذا يسمونه، مو تشتريها، تحاول تلعبها لين أوريكم كيف زي كذا. الحين أنا أدور حيوانات جديدة، أي حيوان مكتوب فوقه جديد معناه هذا حيوان جديد. إذا جبت حيوان جديد طحت. إذا جبت حيوان جديد يصير عندي في المجموعة حقتي، وفي حماس في اللعبة شوي، وكل حيوان له ميزته الخاصة. مثل الفيل يقدر يقشع أي شيء قدامه، مثل زي كذا أي شيء قدامه، بعدها يقذفك، إذا عصب منك يقذفك. أما الحيوانات الثانية اللي مثل هذا ما يقذفك وما عنده أي ميزة، بس ميزته إنه إذا عصب يناقص زي كذا. أما الثور ما عنده ولا ميزة، بس إذا عصب شوفوا وش يسوي. أما النعامة إذا عصبت شوفوا وش تسوي. أصبروا، الحين ما عصبت باقي. شفتوا إذا عصبت كيف تسوي؟ تدق تيرب وتسرع فتشوش عليك. ندفع فلوس نكمل، يلا شو نسوي؟